ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. وحشتوني جدا جدا جدا. يلا بقى فيديو جديد كده ووصفة جديدة. راجعين من بره وكان عندنا دروس. كل سنة وانتم طيبين. بدأنا الدراسة وبدأنا دروس. تمام. المدارس خلاص على الأبواب. ربنا يوفق كل حبايبنا يا رب ونفرح بيهم. انا النهارده جبت بانيه وانا مروحه كده. جبت بانيه وقلت لما اعمل شويه شاورما نبسط الولاد شويه. انتوا عارفين الولاد بيحبوا ايه؟ البيتزا، الشاورما، الهمبرجر، الكلام ده كله. جبت بقى الشاورما بتاعتي وبصراحه ما قعدتهاش في التتبيله ولا اي حاجه. يلا مستعجل مستعجل وعملنا الاكل. دخلت قطعت الشاورما بتاعتي، قطعت البانيه شاورما، وبعدين حطيت عليه ملح وفلفل وسماق. وحطيت عليه قرن فلفل اخضر، قطعته كده يعمل له طعم سبايسي شويه. وحطيتها على طول في الطاسه بتاعتي. اول ما تحطيها بشويه زيت، معلقتين زيت، مش ما تكتريش الزيت، معلقتين زيت كده، وحطيها وما تقلبيهاش. اول ما تلاقي ان الارضيه بتاعت الفراخ عندك اخدت اللون الابيض، ابداي ايه، قلبي تقليبه وسيبيها لحد لما كلها تبقى لونها ابيض. وده هنا كنت بوريلكم العيش السوري او عيش الصاج. انا هنا جبت 10 ترغفه. دلوقتي بقى عامل الرغيف بقى عامل 3.5. جبت 10 على قدنا. وبصوا بقى، انا مرضتش اجيب كاتشب ومايونيز كالعاده، لان حتى ساعات ما بنلاقيش انواع مصري كتير. ف انا جبت ده. انا مش عارفه ده كمان مقاطعه ولا لا. اسمه ساوز ايلاند. بجد حلو قوي، وفي قطع كده من الزيتون او فلفل حلو. انا مش قادره احدد قوي. قلت بقى يبقى صوص كده مع السندوتشات. ولما دقته لقيته طعمه مزز وحلو ومدي طعم كأنك جايبه السندوتشات بتاعتك فعلا من بره. بصوا بقى الفراخ عندي كلها اخدت اللون ده. اقلب بقى براحتي. انا ما بقلبش كتير علشان مش عايزاها تبك ميه او تطرد الميه بتاعتها، وساعتها تاخد وقت معايا جامد قوي في السوا، كأنك بتسوي فراخ مش شاورما. فهي لما تسيبيها كده تديها صدمه، وبعد ما لونها يغير وتقلبيها تقليبه واحده هتاخد لون، مش هتاخد معاكي سوا. طبعا بعد ما حسيت ان هي استوت رحت حاطه عليها البصلايه دي جوانح كده تدي طعم. انا عايزه البصلايه بتاعتي تقرمش شويه في الرغيف، فانا حطيتها في الاخر خالص، اخر دقيقتين، مش عايزاها تدبل. بصوا بقى هنا. يلا نعمل بقى الساندوتش. خلي الرغيف بتاعك هتلاقيه متني كده اهو، خليه متني، وما تحطيش الحشو يبقى كتير عشان الساندوتش بتاعك ما يقطعش، لانك لو زودتي الحشو قوي عن الكميه المطلوبه هتلاقي الرغيف عندك بدأ يشقق وكل اللي فيه هيقع، ومش هتبقي عملت لهم الساندوتش بتاع المطاعم اللي بيروحوا يدفعوا فيه قد كده عشان طعمه بيبقى احلى. بصوا بقى الصوص ده، انا عايزه اقول لكم يا ريت تجربوه، وبس يا رب يطلع ان هو مش مقاطعه. يا ريت اللي يعرف هو مقاطعه ولا لا يقول لي، لان انا مش عارفه بالظبط هو مقاطعه ولا لا. انا لقيته في السوبر ماركت وحاولت اعرف، بس ما قدرتش اوصل لحاجه. يلا نقفل الجنبين كده. يلا ونعمل كده. بصوا واحده واحده. وايه رايكم؟ مش ده بقى بتاع الشاورما بقى بتاع بره؟ سوري ده ولا مش سوري؟ شاورما دي ولا مش شاورما؟ ملكوش دعوه بالصينيه دي خالص، انا اصلا مش هستعملها. انا هحط كل حاجه في الاخر في الصينيه اللي انا بعمل فيها ديت، واحطها تحت الشوايه. ادي سندوتش تاني اهو. بصوا هي بتعكس معايا وانا بصب، بس علشان خاطر القطع اللي جواها دي، هو مش صوص بس يعني. يلا ونقفل بقى السندوتش بتاعنا. نزود بس كده. يلا نقفل اليمين كده والشمال ونلف السندوتش بتاعنا. هخلص انا بقى الكميه بتاعتي عشان ما اطولش عليكم، عشان انا عايزه الفيديو يبقى على قد الباقه، ما حدش
يتسوح والفيديو يقع منكم. يلا انا هنا كنت عملت السندوتشات كلها، يعني انا عملت دول كده على قدي انا والولاد، وكان لسه برضو في تاني، يعني احنا الاربعة كده عملنا، وكان لسه في تاني تعشينا بيه. بصوا بقى هنحطه تحت الشواية، اخد اللون ده. لو عندك توستر او عندك الجريل اللي هي المضلعة دي وحطيتيه كده على وش على العين، يعني على عين البوتاجاز، هيدي معاكي برضو الشرايط او التقليمة اللي بتبقى موجودة. الصوص ده كان بطل الحكاية في الفيديو او بطل الاكلة بصراحة. اشوفكم الفيديو الجاي على خير، ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب، ومع الف سلامة.